انا كنت نسمع فيها ونرجف، خفت ومت بالخلعه. قالت لها مرت خالي خمي وشاوري باباها ورجعي لي. وراحت. كي راحت جات ماما لقاتني نبكي وقاعدة في الكوانه، جات عندي وسقساتني وش بيك. من بعد فاقت باللي سمعتهم، قالت لي ما تخافيش ما راحش نمدك في هذا l'âge، وش بيكي مهبوله. انا تما يعني تهدنت شوية وراح لي الخوف. قلت لها ماما راني حابة نقرا وننجح ونحقق حلمي. عنقتني وقالت لي ان شاء الله ربي يقدرني ونقري بنتي وتولي لاله تنسى. فهديك اللحظة حسيت بواحد الشعور هايل، حسيت باللي ماما صح تحبني وفرحت بزاف وجاني واحد الأمل كبير، ودعيت ربي يوفقني ونقدر نفرحها نفرح بابا ونخرجهم من هاد الميزيرية. هذيك العطلة كنت نخدم مع ماما الخياطة، كنت من داك نعطف لها حاجة، من داك نحدد، من داك نركب قفالي، كل مرة وكيفاه. حتى النهار بابا جا مع العشية وجاب لي معاه باطة، قال لي حليها فيها حاجة تعجبك. كي حليتها لقيت فيها تليفون Galaxy S4، فرحت به بزاف كتر من اي حاجة في حياتي. من الفرحة وليت نصوتي ونقول عندي تليفون عندي تليفون. هذاك النهار ما رقدتش كامل وانا نطلع في تطبيقات ونخرب فيه، وصورت كامل الدار وخوتي ويما وبابا، كنت كل مخلوعه. كان احسن عطله جوزتها في حياتي. وزيد بزيادة خطبنا لخوتي الكبار امين، وزدنا موراه بشهر العادل، ودرنا لهم فاتحة على قد الحال وفرحنا بهم. كنت بزاف شابه في الفاتحة تاعهم. خو العروسة كان تما يدور وغير شافني قاعد غير رايح جاي يخزر فيا ويتبسم كي شغل واحد حاب يهدر بصح حشم. مور الفاتحة كنت تواصل مع خطيبه خويا، قالت لي بلي خويا ملي شافك في الفاتحة هو يسقسي فينا شكون اللي كانت لابسه الابيض، وقالت لي حاب يهدر معاك. انا رفضت تماما، قلت لها خاطيني تمسخر هذا، و déjà خويا كوني في قلي خلات علينا كي انا كي انتي، واصلا رانا راح ندخلو نقراو ماشي كامل وقت اللعب. قالت لي حاب يخطبك، قالت لي هضري معاه خطره وخلاص. بعد الالحاح تاعها قبلت وعطاتو numéro تاعي. بعدها بنص ساعة عيط، هدرت معاه لاباس لاباس وقال لي نفس الهضرة تاع اختو، وانا كيف كيف قلت له ما رانيش تاع تمسخير وخاطيني المشاكل. قال لي انا تاني ما نحبش اللعب، وزيد بزيادة قعد لي عام نكمل ماستر ديالي نجي نخطبك، حبيتك تستناي هاد العام برك هذا ما كان. قلت له OK. قال لي اذا معليش تعطيني فيسبوك تاعك نبعث لك مين داك نسقسي عليك. مديت له. مع الاول كان غير هكاك خطرات ونبعث لي، من بعد ولا كل هكايا كل مرة وبدا يزيد، يعني كل مرة يزيد. وانا تاني بديت نتعلق به بزاف. كان يفهمني كي نحصل في قرايتي ويبعث لي كتابات مع اختو ويجيب لي les cadeaux، وهذا كامل ماما ما على بالهاش. تعلقت به وحبيته ولينا نخرجوا ونتلاقاو. مع الاول كان يجيني لل lycée، ومن بعد ولا يقول لي من بعد شوية هنا يعرفوك. كان حتى يديني بالطوموبيل وما.